السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الكرام، الزبناء الأفاضل، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. بتوفيق من الله تعالى تمكنا نقربكم من هذا العقار اللي هو عبارة عن immeuble R+2، تيتكون من 4 ديال الشقق زائد محلات تجارية في ال rez-de-chaussée. واليوم جبنا لكم هاد الشقة اللي في ال premier étage كما تشاهدوا متتبعينا. l'entrée كاينة، l'entrée هي هادي، après كاينة droite، كاينة la cuisine équipée تطلع la cour كما تشاهدوا، équipée ب la plaque وال four و la hotte، كما finition في اعلى مستوى، تشطيب في اعلى مستوى. متتبعينا، تتكون من 3 ديال الغرف وصالون ومطبخ وحمام. المساحة ما يقارب 105 المتر مربع. وهاد الشقة الأولى الثمن ديالها 740 ألف درهم قابلة للنقاش متتبعينا. ونخليكم تكملوا وتكتشفوا باقي المرافق، ومن بعد غندير لكم la vidéo ديال la deuxième appartement اللي حتى هي المساحة ديالها 110 المتر مربع، حتى هي تتكون من 3 ديال الغرف وصالون وجوج ديال الحمامات اللي غتكتشفوها من بعد في la page ولا في la chaîne. ومرحبا بالجميع، اللي بغى مزيد من المعلومات ما عليه الا يتواصل معنا في الخاص، يدير la visite، يدير معاينة لهذا العقار في عين المكان. ومرحبا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.